أهلا بكم في منوعات يوتيوب. والنهاردة هنتكلم عن أبو الهول. هو تمثال من أكبر التماثيل المنحوتة في العالم. تم نحته من قطعة واحدة من الحجر الجيري. يبلغ طوله 73 متر وعرضه 19 متر، أما ارتفاعه 20 متر. جسمه على شكل أسد ورأس إنسان. يوجد على رأسه غطاء الرأس الملكي الفرعوني. استغرق بناؤه 3 سنوات بواسطة 100 عامل مصري باستخدام المطارق الحجرية والأزاميل النحاسية. يقع تمثال أبو الهول على بعد 10 كيلو متر غرب مدينة القاهرة، وعلى الضفة الغربية لنهر النيل، وبالقرب من الهرم الأكبر في الجيزة. يعود تاريخ هذا التمثال لما يقارب من 4500 عام، ويعتبر من أكبر المعالم الأثرية في العالم، ومن أكثر الآثار القديمة التي عرفها المصريين القدماء. هو عبارة عن شخصية بارزة في الأساطير المصرية. يتم تصوير أبو الهول على إنه رجل فرعوني. اتفق المؤرخون والعلماء على عظمة التمثال والعقلية المبدعة التي تقف وراء بنائه، إلا أنهم اختلفوا على من الذي أمر ببناء تمثال أبو الهول. فبعض العلماء قالوا بأنه بني في عهد الملك خفرع، في حين رأى البعض الآخر بأن شقيق الملك خفرع الذي حاول السيطرة على العرش بعد موت الملك خوفو هو من قام ببنائه. ويبقى الاعتقاد الأرجح لدى العلماء المصريين بأن خفرع هو الملك الفرعوني الذي بنى التمثال في الفترة الواقعة ما بين عام 2578 إلى 2603 قبل الميلاد. عرفنا في فيديو أسرار بناء الأهرامات إن هدف بناء الأهرامات كان لحماية جسم الملوك بعد الموت، وللحفاظ على الإمدادات التي سيحتاجها في العالم الآخر، وده حسب اعتقادهم في ذلك الوقت. أما سبب بناء أبو الهول فيقال إن الملك خفرع بنى أبو الهول لتقديس روح والده الملك خوفو، وإحياء ذكرى والده داخل المعبد الذي تم اكتشافه بين أقدام تمثال أبو الهول، يحتوي على عشرات اللوحات المحفورة والتي وضعها الفراعنة تكريما لإله الشمس. يمكن ملاحظة الدمار الذي ألحقته السنين على تمثال أبو الهول، فأجزاء كبيرة من الجسد قد تآكلت، وشوه الوجه، وفقد الأنف. قيل إن جيش نابليون بونابرت مسؤول عن بعض التشوهات الموجودة بجسم التمثال، فيعتقد بأنهم قذفوا أنف التمثال بالقذائف المدفعية حتى هدموا أنف التمثال. إلا إن أظهرت مجلة أسبانية رسومات للرحالة الدنماركي فريدريك لويس تم رسمها في عام 1735 ميلادية، أي قبل 61 عام من تاريخ حملة نابليون بونابرت على مصر، وهذه الرسومات تنفي بأن نابليون بونابرت هو من هدم الأنف. أما المؤرخ العربي المقريزي كتب في القرن الخامس عشر الميلادي وقال إن هدم الأنف كان بدوافع دينية بسبب رجل يسمى محمد صائم الظهر، وهو مسلم صوفي رأى إن بعض الفلاحين المصريين أقدموا على تقديس تمثال أبو الهول، وكانوا بيقدموا له القرابين لزيادة المحاصيل، فقرر أن يهدم جزء من التمثال كي يثبت لهم إنه تمثال عادي غير مقدس. لكن روايات كثيرة تستند إلى أن الأسباب المناخية وراء تحطم أنف أبو الهول، والدليل على ذلك
إن أبو الهول كانت له لحية زي باقي تماثيل الفراعنة، وهذه اللحية سقطت بسبب العوامل الجوية، وهي موجودة الآن داخل المتحف البريطاني. ما زال تسمية أبو الهول بهذا الاسم لغز محير واختلاف بين المؤرخين والباحثين في تاريخ مصر القديمة. فالعالم المصري الشهير سليم حسن فسر إطلاق هذا الاسم على التمثال باعتباره إله عبدته قبيلة كنعانية استوطنت في هضبة الجيزة. رأى آخرون إن أصل كلمة أبو الهول كانت حورون، وتم تحريفها مع مرور الزمن، وكانت تطلق على أحد الآلهة الكنعانية حتى صارت حول، ثم تحولت إلى هول، أصبح الاسم أبو الهول.